السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة آية ومالك. جيتكم بوصفة جديدة. نبداو على بركة الله مع المقادير. عندنا هنا نص لتر ديال الحليب يكون دافي، عندنا هنا نص كاس ديال سنيدة، معلقة ديال الزبدة تكون عامرة، عندنا هنا تقريبا 42 غرام ديال الخميرة الفورية، مثلا نقولوا 2 معالق كبار. هنايا عندي جوج بيضات، حيدت الصفار على البياض، كاس ديال الزيت معامرش، وعندي هنايا قشور ديال الليمون معسلين، عندي هنايا جنجلان باش غنزوق. صافي كي قلت لكم جنجلان باش غنزوق، وعندنا هنا الفورص على حساب الخليط وفانية وحده، وعندنا هنايا قبصه ديال الملح. صافي يا البنات غادي نشدو هاد نص لتر ديال الحليب غنديروه في البول ديال العجانه، يكون دافي مزيان. غنزيد عليه هاد نص كاس ديال سنيده، غنزيد عليه الخميره، وغادي نحركو. تبدو بديك السنيده، غادي نغطيه بالسلوفان البنات وغنخليه حتى يتفاعل ليا ونرجعو من بعد. انا رجعت معاكم من بعد ما تفاعل ليا الخليط. هانتوما كيفاش تفاعل لينا الخليط. غادي نعاود نحركو، وغادي نزيد عليه الزيت والبياض ديال البيض، وغنزيد عليه قبيصه ديال الملحه، غنجيب معلقه غنزيد عليه قشور ديال الليمون، هكا ماشي معلقه فحال هكا صغيره تكون عامره. اللي ما عندوش قشور الحامض معسلين ولا الليمون يزيد عليه هكا، يشد الليمونه ويحكها. هانتوما نخلط كلشي، غادي نزيد فانية، غادي نحرك. ودابا غادي ندير هادشي في العجانه ديالنا، ونزيد الفورس بشويه بشويه، ندير البول ديالنا في العجانه ونرجع معاكم. وانا رجعت معاكم درت البول ديالنا في العجانه. غادي نجيب معلقه وغادي نبدا نزيد في الفورس بشويه بشويه حتى كيتعجن الخليط وكيولي لينا على شكل عجين، يكون هكا شويه خفيف.
البنات باش ما نطولش عليكم انا غادي نعجن العجينه ديالنا ونرجع معكم من بعد باش تشوفوا الشكل ديال العجينه كيفاش داير. هانتوما البنات انا رجعت معكم، ها هي العجينه ديالنا تعجنات كيف ما كتشوفوا. انا غادي نزيد ليها دابا هذيك المعلقه الكبيره ديال الزبده، غنزيدها هنا في العجينه وغنخليها حتى تدخل ديك الزبده مزيان في العجينه ونرجع معكم. ها هي البنات سالات العجينه، دخلت ديك الزبده مزيان في العجينه. غادي نحيد العجينه من هنا، كتجي خفيفه العجينه، واخا خفيفه ما كتلصقش في اليد. نحيد الرجانه باش تشوفوا معايا العجينه كيفاش كتجي. هانتوما البنات كي كتجي العجينه كتجي خفيفه ومهويه. هانتوما دابا البنات اش غنديرو، غادي نخليها تخمر. انا دابا غير كنحاول نقادها. هانتوما البنات راه ما كتلصقش في اليد نهائيا. هانتوما شفتوها. دابا البنات شنو غندير، غنخليها غادي نعاود نغطيها بالسلوفان وغنخليها حتى تخمر وغنشكلوها مع بعضياتنا. انا رجعت معكم البنات، هانتوما كي كتشوفوا راه طلعات خمرات. غادي ننفسها من عند الهواء باش نشكلها معاكم. جبت هنايا مدلك وعندي هاد الطابع ندور الكبير وهذا غنديرو الوسط. كما نتوما غتشوفوا راه غندير بزاف ديال الاشكال. عندنا هنايا دوك جوج صفارت البيض، زدت عليهم واحد 2 المعالق ديال الماء وفانيا وحده. عندي هنا الجنجلان، عندي الشوكولا ديال اللي كيديروه في التشيبا، وعندي هنايا كاوكاو مهرمش والفرص باش غادي نسرح العجينه. المهم انا نخليكم مع الطريقه ديال التحضير. نتوما غتشوفوا معايا الطريقه ديال التحضير. خرجت العجينه كامله اللي عندنا هنا. هانتوما البنات راه واخا خفيفه ما كتلصقش، حيت داك الزبده ما كتخليهاش تلصق. غادي نخويها من داك الهواء اللي فيها وغادي نقسمها هكا كويرات بحال هكا. ندردر شويه الفرص ونحطها. هكا علاش كنديرهم كويرات البنات؟ باش منين نبغي نطلقهم يجوني ساهلين، ما نديرش كويرات كبار باش ما يغلبوش عليا. نبدا نشكل بالكويره بالكويره. شوفوا البنات راه يبان لكم من العجين ما حتى الا طابت، عرفتي راه كتجي مفشفشه من الداخل بحال الا كتاكلوا في القطن. دابا غنشد البنات بحال هكا الفرص وغادي تشاركوا معايا طريقه التحضير. غادي نجيب كلوله غادي نطلقوها. غادي نطلقوا العجينه البنات وما غاديش نحاولوا نمرقوهاش بزاف.
غادي يكون 1 سنتيمتر ديال العرض البنات، ما تكونش رقيقه بزاف باش كتجي هكا تجي مغليظه مرقيقه. يلا كتخمر كتزيد تطلع. بحال هكا البنات بارك عليها. وغادي نجيب هذه غادي نطبع. انا البنات بغيت نديرهم غير صغار، نتوما يمكن لكم تعبروا بشي واحد يكون كبر من هذا. انا هذا هو الشكل الاول اللي غنشاركو معاكم. وغادي نجيب صينيه اللي ديجا درت فيها ورق المطبخ ولا ورق الشمع اللي كيدخل الفران. غادي نهزها وغنحط هادو حتى هما البنات كنطيبهم هكا راه ياكلوهم الوليدات. وهاد العجين نحاول نفضها مزيان من الفرن كنعاود نجمعها. هانتوما البنات غادي نبقى على هاد الطريقه حتى نكمل واحد 2 صينيات من هاد الموديل هذا ديال على شكل بيني، ونرجع نشكل معاكم شي موديل اخر. انا رجعت معكم البنات، شديت واحد الكره اخرى درتها بحال هكا على شكل طولي. هانتوما تشوفوا كيفاش غادي ندير ليها. هذه غادي نعمرها من الداخل بالشوكولاط. البنات انا عطيتكم غير لا باز ديال العجينه، نتوما تقدروا تشكلوها كما بغيتو. هاد العجينه تقدروا ديروا بها حتى القرص العادي اللي كنديروا كتجي بيه مزيانه. هنا البنات غادي نجيب الشوكولاط بحال هكا بحال هكا البنات. وغادي نجي هنا غادي ندير فتيحات غادي ندور نبقى غاده بحال هكا نوصل هنا. وغادي نسد العجينه بحال هكا البنات. غادي نسدها لها بحال هكا وغادي نشدها وغادي نزيد نحاول بحال غنجرها بحال هكا. غير جربوا البنات ما تخافوا من والو بحال هكا. وغادي نسدها. تحاولوا هاد البلايص تسدوهم مزيان باش ما تحلش وغتعطينا هاد الشكل. غادي نديرو في اللاطه ها هو البنات كيجي على هاد الشكل كيكون فيه الشوكولاط من الداخل صافي. وكنحاولوا نسدو هاد اللعيبات هنايا اللي كنا سدينا بينهم وغادي نخليوهم حتى يخمروا مزيان. انا غادي نكمل العجين اللي بقى عندي على هاد الشكل وغادي نخليهم في اللاطه نغطيهم بزيف بحال هكا البنات. غادي نخدم ونخليهم حتى يخمروا مزيان
ونرجع معاكم. انا نعاود معاكم واحده اخرى باش تفهموا الطريقه مزيان. نتوما البنات تشدوا العجينه بحال هكا، تطلقوها على شكل طولي وكتشدوا الشوكولات بحال هكا قد ما بغيتو نتوما، شحال ما بغيتو البنات بحال هكا. ديروا لي بحال هكا على شكل طولي وكتجيو هنا كتفتحوا هذا غير التزيين وصافي. بغيتي ديروا كيف ما درت الطريقه الاولى على شكل بيني هكاك حسن. كتجيو هنا هانتوما كتسدوا هادي باش ما كتحلش في الطياب، وكنجيو كنديروا بحال هكا كنحاولوا نحلوا، وكنجيو هنا كنحاولوا بحال غنلصقوا العجين على بعضياتو صافي. كيولي علينا على هذا الشكل البنات. غادي نهز نديرها في اللاطه وكنخليها البنات حتى كيخمروا. قلت لكم مزيان، انا نوريكم كنقادها غير في اللاطه. هانتوما البنات كيجيو على هذا الشكل هذا. مني كيخمروا مزيان كندهنهم بهذا البيض، صفارة البيض وجوج معالق ديال الماء وفانيا وحده، وكندردر عليهم الكاوكاو مهرمش اولا الجلجلان اللي بغيتو. تقدروا ترشوا عليهم بافو لوز ايفيلي، اي حاجه بغيتوها تقدروا ديروها عليهم وصافي البنات. ومنين يخمروا ويسهلوا غنطلقوا من بعد باش تشوفوا الشكل النهائي كيفاش نديرهم وندخلهم الفران. الفران البنات كيكون على 180 درجه، تشعلوا عليهم من التحت حتى كيبانوا لكم دخل فيهم الطياب يعني حماروا من التحت، عاد كتشعلوا عليه من الفوق. واللي عنده فران عادي يشعل عليهم البوطه من التحت تكون مهيله ويخليهم حتى يطيبوا، عاده كتشعل عليهم من الفوق باش يتحمروا. نتوما البنات من بعد ما خمر كي كتشوفوا راه خمر مزيان، غادي نشد داك البيض وغادي ندهن غير بشويه ندهن غير بشويه باش ما تهبطش لينا. الفران راه ديجا سخنتو البنات. غادي غير ندهن هاد الكرواسه ديالنا وندخلها. طيب انا كيف كيكم البنات هادو غادي نرش عليهم الجلجلان. كاين اللي غندير فوقو بيبيت دو شوكولا، كاين اللي غندير فوق منه الكاوكاو مهرمش على حسب اللي موجود عندكم في الدار. انا البنات داكشي اللي عندي في الدار هو اللي غادي ندير به من فوق. اللي موجود عندكم في الدار ديروه، ماشي بالضروره تشريو كاوكاو مهرمش اولا ديروا كله شنو على حسب اللي عندكم في الدار وصافي. جربوها البنات راه كيجي خطير. غادي يطيب وغتشوفوه معايا، راه داير بحال القطن من الداخل ما تشبعوش منه.
غادي ندير انا البنات غير جلجلان، ما محمر ما والو. غادي ندخلو الفران كي قلت لكم على عافيه مهيله. اللي عندها فران ديال الضو دير 180 درجه غير من التحت حتى يطيب، ونشعلو عليه من الفوق. وانتوما كي كيجي انا غادي ندخلو الفران البنات، وملي يطيب غنرجع معكم من بعد. انا رجعت معكم من بعد ما طابوا، ها هما كيجيو بهذا الشكل. راه مازال سخونين. نتوما البنات غادي نديرهم فوق هاد الشبيكه هادي حتى يبردوا، ونقطع معكم وحده باش تشوفوها كي جات من الداخل. ها هما البنات من بعد ما حيدتهم من اللاطه راه كيجيو مفشفشين. هانتوما شفتوا البنات، وتقدروا تشكلوا بهم. انا مازال ليا البنات مازال جوج لاطات في الفران، ومازال ليا هادو حتى هما غادي نديرهم يطيبوا. كيف قلت لكم البنات تقدروا تشكلوا به جميع الاشكال اللي عجباتكم. انا كنت درت معكم هذا، ودرت معكم هادي، ودرت هاد الشكل هذا قطعته هكا بالموس، ودرت هكا بيبي دو شوكولا كيجيو بحال شكل كوكيز، ودرت هاد الباريزيانات. هانتوما البنات راهم خامرين حتى هما البنات قطعتهم بالموس، ودرت فوق منهم كاكاو مهرمش. ومني غادي يطيبوا الاشكال اللي عندي كاملين غادي نشوفوا الشكل النهائي ديالو ونتلاقاو من بعد. رجعت معكم البنات من بعد ما طابت ليا. طيبت جميع العجينه اللي كانت عندي وجميع الاشكال. تقدروا تقولوا كرواسون اولا عجينه ديال الكعك. المهم هاد العجينه البنات تقدروا ديروا به اي حاجه. انا درت به كعكات اولا كعك. هانتوما البنات كي كيجي راه كيجي رطب. ودرت به هادي على شكل كوكيز، ودرت هادو معمرين بالشوكولاط من الداخل، ودرت هادو على شكل قريصات صغيورين هكا اللبنيات وليداتي. درتهم انا على قبل بنياتي الصغار، وهادو على شكل باريزيان. وانتوما البنات شوفوا راه قطن، راه اش غنقول لكم، راه بحال القطن داير. انا غادي نقطعو معاكم وتشوفوا. وانتوما البنات انا نقطع لكم كل حاجه، نقطعها لكم باش تشوفوها. نجيب نقطع لكم غير بيدي. هانتوما البنات شتي كيفاش مفشفش. نقطع لكم هذا تشوفوا. هانتوما البنات شوفوا البنات كيفاش مفشفشه العجينه. راه كيبان لكم باللي العجينه مفشفشه. هذه البنات تقدروا ديروا بها اي حاجه. هانتوما الكعك وهذه البنات هانتوما شتي كيفاش مفشفش. وهذه البنات غنقطعها معكم تشوفوها. هي درت فيها الشكلاط لداخل. هانتوما انا قطعتهم كاملين قدامكم البنات باش تشوفوا على عينيكم باللي راه هاد العجينه خطيره، وصراحه تستاهل التجربه. حيت صراحه بدون نفاق غزاله، يعني واحد العجينه اللي صراحه زوينه وتستاهل انكم تجربوها البنات.
وبالصحة والراحة، ونتلاقاو في فيديو جديد وفي وصفة جديدة ان شاء الله.